إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين بل الله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام وتباركت يا ذا الجلال والإكرام.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. هكذا إخوة الإيمان في كل مكان قضيت هنا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة النبوية المنورة صلاة العشاء لهذا اليوم السبت 9 من شهر ذي الحجة لعام 1445 للهجرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم تسليم. وقد أما المصلين إمام وخطيب المسجد النبوي الشريف فضيلة الشيخ دكتور عبد الباري بن عواد الثبيتي، نسأل الله تعالى يتقبل منا ومنكم الصالح من القول والعمل. اخوتنا الكرام في كل مكان، في نهاية هذا البث الحي المباشر هذه تحية الزملاء فريق العمل في قناة السنة النبوية، وتحية المخرج سلمان بن محمد السهلي، تحية طيبة مباركة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جعل الحج أحد أركان الإسلام العظام، والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وحياكم الله أيها الإخوة أيتها الأخوات في حلقة من حلقات شرح كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ ابن حجر رحمه الله، ونحن في شرح كتاب الحج، ويقوم بشرح هذه الأحاديث فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور سامي بن محمد الصقير، عضو هيئة كبار العلماء والمدرس بالحرمين الشريفين وإمام وخطيب جامع الشيخ ابن عثيمين بمحافظة عنيزة. فأهلا ومرحبا بكم فضيلة الشيخ. حياكم الله وبارك فيكم وفي الإخوة المستمعين والمستمعات. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: وعن أبي بكرة رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر. الحديث متفق عليه. وعن سراء بنت نبهان رضي الله عنها قالت: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الرؤوس فقال: أليس هذا أوسط أيام التشريق؟ الحديث رواه أبو داود بإسناد حسن. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: طوافك بالبيت وسعيك بين الصفا والمروة يكفيك لحجك وعمرتك. رواه مسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرمل في السبع الذي أفاض فيه. رواه الخمسة إلا الترمذي وصححه الحاكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رحمه الله تعالى عن أبي بكرة رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم النحر. يوم النحر هو اليوم العاشر من ذي الحجة، سمي بذلك لما ينحر فيه من الهدي. فيستفاد من هذا الحديث فوائد، منها مشروعية الخطبة يوم النحر،
وذلك لسببين: السبب الأول ليقرر ما قرره النبي صلى الله عليه وسلم من تحريم الدماء والأموال والأعراض، والسبب الثاني ليعلمهم الأنساك التي تفعل في هذا اليوم وما يتعلق بها من الأحكام. ومن فوائد هذا الحديث حرص النبي صلى الله عليه وسلم على تبليغ الشرع وانتهاز الفرص والمناسبات لذلك، وهذا من امتثاله صلى الله عليه وسلم لأمر ربه عز وجل في قوله: يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك. ثم قال المؤلف رحمه الله عن سراء بنت نبهان رضي الله عنها قالت: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الرؤوس فقال: أليس هذا أوسط أيام التشريق؟ الحديث. قولها خطبنا يوم الرؤوس، الرؤوس جمع رأس، ويوم الرؤوس هو اليوم 11 من ذي الحجة. سمي بذلك لأن الناس يأكلون غالبا رؤوس الهدايا والضحايا، ويسمى يوم القر لأن الحجاج قارون في منى. وقوله أليس هذا أوسط أيام التشريق، اليوم 11 هو ثاني أيام النحر بالاتفاق. وأما تسميته بالأوسط فيحتمل أن هذا من باب التغليب، وذلك بإدخال يوم العيد، وإلا فأيام التشريق هي 11 و12 و13. ويحتمل أن تسميته بالأوسط أي الأفضل، ومنه قول الله عز وجل: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. فيستفاد من هذا الحديث مشروعية الخطبة يوم 11، وخطب النبي صلى الله عليه وسلم التي في الحج 3: الأولى في يوم عرفة، والثانية في يوم النحر، والثالثة في اليوم 11. ثم قال المؤلف رحمه الله عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: طوافك بالبيت وسعيك بين الصفا والمروة يكفيك لحجك وعمرتك. رواه مسلم. فهذا الحديث يدل على مسائل، منها أن الطواف والسعي لا يسقطان عن الحائض، لأن كل منهما ركن من أركان الحج. ومن فوائد هذا الحديث أن القارن يكفيه لحجه وعمرته طواف واحد وسعي واحد، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يطف بعد عرفة إلا طوافا واحدا، وأما طوافه الأول حين قدم إلى مكة فهو طواف القدوم. ومن فوائد هذا الحديث أن السعي لا يصح إلا بعد طواف نسك، فإذا أراد المفرد والقارن أن يقدم سعي الحج فلا بد أن يطوف للقدوم. وأما أن يسعي ابتداء من غير أن يسبق ذلك طواف فإنه لا يصح. ومن فوائد هذا الحديث أنه إذا اجتمعت عبادتان من جنس واحد في وقت واحد ولم تكن إحداهما مفعولة على وجه القضاء ولا تابعة للأخرى فإنه تتداخل أفعالهما ويكتفى بفعل واحد، وهذا على قسمين: القسم الأول أن تحصل له العبادتان جميعا، فيشترط أن ينويهما جميعا. مثال ذلك لو دخل المسجد وصلى ركعتين ينوي بهما تحية المسجد والسنة الراتبة، فإنه
يحصل له ذلك إذا نوى. القسم الثاني أن تحصل له إحدى العبادتين بنيتها وتسقط عنه الأخرى. مثاله لو دخل المسجد وقد أقيمت الصلاة فإن تحية المسجد تسقط عنه بصلاته مع الجماعة. ثم قال المؤلف رحمه الله: عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرمل في السبع الذي أفاض فيه، رواه الخمسة إلا الترمذي وصححه الحاكم. قوله في السبع بفتح السين أي 7 مرات، وبضم السين سبع جزء من 7، من باب إطلاق الجزء على الكل. والمراد بالسبع هنا طواف الإفاضة. فيستفاد من هذا الحديث فوائد، منها مشروعية الرمل في الطواف، والرمل هو سرعة المشي مع تقارب الخطى. والرمل مشروع في الطواف أول ما يقدم، فهو مشروع في طوافين: طواف العمرة للمعتمر وطواف القدوم للقارن والمفرد. ومن فوائد هذا الحديث أن الرمل لا يشرع في طواف الإفاضة، وظاهر الحديث أنه ليس مشروعا ولو لم يطف القارن والمفرد للقدوم لعموم الحديث. أحسن الله إليكم. قال المصنف رحمه الله: وعن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء، ثم رقد رقدة بالمحصب، ثم ركب إلى البيت فطاف به، رواه البخاري. وعن عائشة رضي الله عنها أنها لم تكن تفعل ذلك، أي النزول بالأبطح، وتقول: إنما نزله رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه كان منزلا أسمح لخروجه، رواه مسلم. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه خفف عن الحائض، متفق عليه. ثم قال المؤلف رحمه الله: عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء، ثم رقد رقدة بالمحصب، ثم ركب إلى البيت فطاف به، رواه البخاري. قوله صلى الظهر والعصر والمغرب والعشاء أي بالمحصب، ثم رقد رقدة أي نام نومة ليست بالطويلة. وقوله بالمحصب، المحصب مأخوذ من الحصباء وهي الحجارة الصغيرة، سمي محصبا لاجتماع الحصى فيه، لأن السيل يحمل إليه الحصباء. ويسمى الأبطح والبطحاء. والمراد بالمحصب وادي إبراهيم المنحدر من أعلى مكة والخارج من أسفلها، فحده من المنحنى إلى مقبرة الحجون المعلات. ولهذا قال الفرزدق يمدح زين العابدين بن علي بن الحسين: هذا الذي تعرف البطحاء وطأته، والبيت يعرفه، والحل والحرم. وقوله فطاف به أي طواف الوداع. ثم ركب أي في آخر الليل. ثم قال: وعن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تفعل ذلك، أي النزول بالأبطح، وتقول: إنما نزله رسول الله صلى الله عليه وسلم لأنه كان منزلا أسمح لخروجه، رواه مسلم. وقولها أسمح أي أيسر. فهذان الحديثان، حديث أنس وحديث عائشة رضي الله عنهما، يدلان على مشروعية النزول بالمحصب. ومما يدل على ذلك أيضا حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من الغد
يوم النحر: إنا نازلون غدا بخيف بني كنانة، حيث تقاسموا على الكفر. ولأن النزول بالمحصب هو فعل الخلفاء الراشدين رضي الله عنهم، ولأن فيه تذكرا لنعمة الله عز وجل وإظهارا لشعائر الإسلام، حيث أظهرت شعائر الكفر في هذا المكان حين تحالفت قريش وكنانة على بني هاشم وبني المطلب ألا يبايعوهم ولا يناكحوهم حتى يسلموا إليهم النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا فيه تذكر لهذه النعمة التي حصل بعدها إظهار الإسلام وإظهار شعائره. ثم قال المؤلف رحمه الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: أمر الناس أن يكون آخر عهدهم بالبيت إلا أنه خفف عن الحائض، متفق عليه. قوله أمر الناس أي أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه الصيغة لها حكم الرفع، ويؤيد هذا رواية مسلم: كان الناس ينفرون من كل وجه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا ينفر أحد حتى يكون آخر عهده بالبيت، وهذا مرفوع صريحا. وقوله أمر الناس، الناس هنا عام أريد به الخاص، وهم المسافرون إلى أهليهم بعد إتمام المناسك. وقوله آخر عهدهم أي التقائهم بالبيت أي بالطواف بالبيت. وقوله إلا أنه خفف عن الحائض أي خفف النبي صلى الله عليه وسلم وسهل عن الحائض أي التي أصابها الحيض حين خروجها من مكة. ففي هذا الحديث فوائد، منها وجوب طواف الوداع على الحاج إذا أراد الخروج من مكة لقوله أمر الناس، وهذا أمر والأصل في الأمر الوجوب، ولأن في تخصيص الحائض بإسقاطه عنها دليلا على وجوبه على غيرها، إذ لو كان ساقطا عن الكل لم يكن لتخصيص الحائض بذلك معنى. ويستفاد من هذا الحديث وجوب جعل طواف الوداع آخر شيء بحيث لا يمكث بعده. ومن فوائده سقوط طواف الوداع عن الحائض للعذر الشرعي إلا إذا طهرت قبل مفارقة البنيان. ويلحق بالحائض من كان مريضا أو عاجزا بحيث أنه لا يمكنه أن يطوف للوداع ولا يمكن حمله ليطوف للوداع، فحينئذ يسقط عنه طواف الوداع، لأن العذر الحسي كالعذر الشرعي. ومن فوائد هذا الحديث أنه لا يشرع وقوف الحائض أو النفساء بباب المسجد للدعاء. ويستفاد منه تحريم جلوس الحائض في المسجد، لأن العلة من منعها من الطواف هو المكث في المسجد. ومن فوائده عظم حرمة الكعبة، وأن الإنسان لا يطوف بها إلا على أكمل أحواله. ومن فوائد هذا الحديث أن أهل مكة لا وداع عليهم إلا أن يخرجوا عقب النسك فإنهم كغيرهم. فإذا قال قائل: ما هي المدة التي إذا بقي بعدها أهل مكة لم يجب عليهم؟ فالجواب أن المدة تحدد بشهر ذي الحجة، فإذا خرجوا بعد شهر ذي الحجة لم يجب عليهم لانتهاء أشهر الحج. وأما إذا خرج أهل مكة في ذي الحجة فإنهم يطوفون للوداع كغيرهم. هذا ما تيسر الكلام عليه،
ونسأل الله تعالى أن يوفقنا جميعا لما يحب ويرضى، وأن يجعل حجنا مبرورا وذنبنا مغفورا وسعينا مشكورا، وأن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته، إنه جواد كريم. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. وفي مسك الختام وتمام الكلام نصل إلى نهاية هذه الحلقة، وهي ضمن حلقات شرح كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام للحافظ ابن حجر رحمه الله، ويقوم بشرحها معالي الشيخ الأستاذ الدكتور سامي بن محمد الصقير. نسأل الله عز وجل أن يبارك بعلم شيخنا، ونستودعكم الله على أمل اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه